هاي البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ توحشتكم بزاف. مبروك عواشركم، الله يدخل عليكم ان شاء الله هذا الشهر، ان شاء الله يدخلوا عليكم بالصحة وبالعفو بالغفران وبرحمه الوالدين يا رب. اليوم البنات غادي نشارك معكم شاورما. هنا عندي صدوره ديال الدجاج. شفتوا البنات، انا دايرة كمية كبيرة وانتم كل واحد غادي يدير الكمية اللي على قدو. انا هنا عندي درت تقريبا واحد 2 كيلو ديال الصدور ديال الدجاج، قطعتهم بحال هكذايا قطع صغيرة البنات، ياك. هنا عندي ليمون معصور، تقريبا ندير واحد حساب ديال واحد جوج ليمونات. شفتوا البنات، هنا عندي الخل، غادي ندير تقريبا واحد جوج معالق ديال الخل. غادي ندير واحد الملعقه كبيرة ديال القزبره البنات. بالنسبة لي انا عندي كمية كبيرة، غادي ندير تقريبا واحد جوج ملعقات. غندير ملعقة كبيرة، شفتوا البنات، ديال الزنجبيل بودر. هنا عندي البنات بابريكا مدخنه، شفتوها. غادي ندير تقريبا واحد ملعقة كبيرة فيها منها. هنا عندي بهارات بيضاء، واللي بغى يدير البهارات ديال الشاورما يديرها. هاد البهارات ما عرفتش كيقولوا لها في مكان ثاني، هنا في السعودية معروفة بالبهارات البيضاء. غادي ندير ملعقة ديال الفلفل الاسود البنات، ملعقة تكون كبيرة لان انا كنعبر بهذه صغيرة، شفتوها. صافي، انا غادي ندير ملح خشن البنات، شفتوا، كل واحد لكم اختيار. المهم اللي دار الملح خشن يرد البال لانها شوية قوية. انا غندير تقريبا واحد ملعقة كبيرة. غادي ندير واحد جوج زبادي البنات، على قد الله اكبر، سمحوا لي البنات. البنات غادي ندير جوج زبادي لان انا عندي كمية كبيرة. كان دائما البنات ديروا على حسب الكمية ديالكم، لا التوابل ولا. هنا غندير ملعقة كبيرة ديال الثوم، ديال بودر الثوم. شفتوا البنات، اللي ما عندكمش بودر الثوم ديروا واحد 3 الفصوص ديال الثوم ولا 4 وحكوهم البنات. صافي، غادي نخلطوا هادشي وغادي نخليوه نتبلوه ونخليوه يتتبل، نبيتوه ليلة كاملة البنات. نحطوه في الثلاجة ونخليوه. البنات هنا عندي تقريبا درت واحد كيلو ديال البطاطا وقطعتها بحال هكذايا قطع صغيرة مربعات، شفتوها، وغادي نقليها بالزيت. البنات غادي ناخذوا واحد الصاج واحد المقله ونديروا فيها واحد شوية الزيت باش ما يلصقش، تقريبا واحد ربع كاس صغير ديال الزيت المائدة. صافي، نخليه يسخن. النار تكون قوية البنات باش ما يطلقش لكم الماء. البنات ناخذ واحد مقلة صاج خرج جديد، وغادي نديرو فيه مقلة غنديرو فيها الزيت، ياك، وغادي نقليو البطاطا ديالنا. البنات المخلل تا هو نقطعو بحال هكذا مربعات. شفتوا انا غادي نخدم بهاد الورقة هادي، شفتوها هي اللي غندير بها الشاورما، شفتوها هي اللي غندير بها الشاورما البنات. وكيبقى اختيار لكم الخبز ديال الشاورما، تيبقى اختيار لكم، بغيتو تعجنوه، بغيتو ديروه بالورقة، بغيتو اللي بغيتو. البنات هنايا ناخذ الصوص اللي هو عبارة عن طحينه وعن زبادي وبودره ثوم وعصره ليمون شوية الملح، وغادي ندهنو به الورقة ديالنا. شفتوا البنات؟ كيجي هاد الصوص كيجي خطير البنات. وبالنسبة اللي ما عندوش الطحينه ولا هادي عنده شوية الزنجلان وهادي يطحنوه البنات، يطحنوه ويزيد عليه شوية تاع الزيت ويخدم به، كيجي خطير. صافي البنات نخدمو بحال هكذايا. شفتوا غادي نزيدو شوية البطاطا عليه. الحشوه كتبقى البنات كتبقى اختيارية، كاين اللي كيبغيها قليله كاين اللي كيبغيها كثيرة. صافي تنزيدو شوية مخلل، كتجي واعرة البنات، صدقوني الا قلت لكم غزاله. في رمضان يجيو عندكم ضيوف وليداتكم في الطابله. شفتوا البنات؟ صافي وتتحطوا لا عندكم الاله ديال الطوست تحطوا فيها، ما عندكمش غديروا صاج مقلة البنات. صافي شفتوها كتجي واعرة البنات. صافي البنات بقيت مستمرة حتى كملت كلشي، تقريبا جاتني واحد 80 حبه. خديت واحد ال box حط سوبيره، شديتها وستفتها هكذايا، درت كل طبقه درت بينها بلاستيك باش ما تلصقش لينا البنات، لان normal العجينة هذه. صافي البنات غنبقاو فما نحتاجو مثلا نشهاو شاورما ولا نبغيو نحطوها في الطاولة ديالنا، غادي نخرجوا الكمية اللي نبغيو وغادي نحطوها في الطوست، في آلة الطوست، ولا نحطوها فوق من الصاج فوق من المقله البنات. كتجي زوينة البنات بزاف، كتجي غزاله. لا عجبكم la vidéo اليوم البنات ما تنساونيش بتعليقكم زوينة، خليو لي رايكم في التعاليق البنات، والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله. ما تنساونيش بالاشتراك البنات، اللي مازال ما اشترك ينزل تحت ويضغط على الجرس الاحمر باش يوصلكم مني كل جديد. وكل عام وانتم بالف خير، وان شاء الله يا ربي يدخل علينا هذا الشهر بالصحة والسلامة وبالعفو وبالغفران، ويا ربي تقبل أعمالنا يا سيد ربي الكريم. استودعتكم الله الذي لا تضيع الودائع عنده.